ها؟ هذه الحجرة قبر في الزاوية، لازم تطلع وتتمر عشان تجي لك قبر. لا لا روح. اي راح تلف كذا وترجع مرة ثانية. ومرة اوكي بحر نونو الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك على الزيارة إن شاء الله. سلم على النبي صلى الله عليه وسلم. أيوة أيوة. الإمام السيوطي هذا الأمير ليه؟ صلاة المغرب يموز سبع ناس أنت ترى وراك ناس ترى ولك أنا مرة رزق بارك الله عشان تيجي مرة ثانية تيجي الواحدة ما شاء الله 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 يا اهلا وسهلا ما شاء الله ما شاء الله يلا يا ضيف الرحمن والله يرضى عليك والله خلاص خلاص تصور حطها سيلفي يا عمي يتصور حطها سيلفي حطها سيلفي حول ईमान किधर खड़ा होता है ईमान يلا يلا